السلام عليكم طلبة. المهم سمحوا لي الفيديو اللي داز كنت قطع عليا. المهم انا اذا غادي نكمل فيديو اخر. كنا في لو ديفلوبمون دي سبرماتوجينيز، لو ديفلوبمون ديال السبرماتوجينيز، وبدينا لا فاز دو مولتيبليكاسيون، لا فاز دو كرواسونس. كنت وقفت في الشرح ديال لا فاز دو ماتوراسيون هنايا. الوغ غادي نعاود حيتاش كنت بديت وصلت كنظن لا ديفيزيون ريدكسيونيل، مي غادي نعاود ليها. المهم لا فاز دو ماتوراسيون اولا مرحله النضج، هنايا كيكون عندنا لي زوكزوسيت او لي سبرماتوسيت سيبيزون لا ميوز، يعني الخلايا المساعده كتدخل لينا في الانقسامات، في الانقسام الاختزالي. هنايا كيف هاد الانقسام الاختزالي فاش كتدخل الخلايا المساعده في هاد الانقسام الاختزالي كيكون لنا دو ديفيزيون سكسيسيف qui vont entraîner la réduction de moitié du nombre de chromosomes et de quantité d'ADN. يعني كيوقعوا لينا زوج ديال الانقسامات متتابعين اللي كيؤديو لخفض عدد الكروموزومات الى النصف وكمية الحمض النووي كذلك. يعني كيتم الاختزال ديال الحمض النووي ديال ديك 2 ان كيتختزل الان، وديك 4 كيو كتختزل الكيو اولا 2 كيو كتختزل الكيو. المهم بحال هكا. هاد الانقسامات هادو كنبداو باولهم بروميير ديفيزيون دو ميوز اللي هي لا ديفيزيون ريدكسيونيل، الانقسام الاختزالي. فهاد لا ديفيزيون ريدكسيونيل لي زوكزوسيت اللي كيكون عندهم 2 q ADN doublant leur quantité d'ADN، ماشي le nombre de chromosomes اولا صيغه ديال لي كروموزوم كتبقى لينا 2 ما كنخدشوش فيها، مي هاد 2 q ADN كتدوبل وكتحول لينا ل 4 q ADN. Puis subissons cette première division qui est longue. Oui. Puis subissons cette première division qui est longue كتكون طويلة. هاد الديفيزيون ريدكسيونيل كتكون طويلة على الأقل 23 يوم 23 jours et qui va aboutir à la transformation de 2 spermatocytes. يعني أنها من بعد ما الخلايا المساعدة كدير تضاعف كمية الADN ديالها، الانقسام كتخضع للانقسام الأول اللي هو طويل، وكينتج لنا تكون خليتين منويتين، لأن هذا الانقسام كيعطينا خليتين منويتين، سواء كتكون الأولى de petite taille à un chromosome mais à 2 q ADN، يعني كتكون صغيرة القد وعندها غير نسخة واحدة من الكروموزوم ولكن كمية ديال 2 q ADN ماشي q، و الأخرى كتكون ما كتحتويش على، يعني كتحتوي على كروموزوم واحد، يعني ne contenant qu'un seul chromosome sexuel، يعني X ولا Y، كيكون دا سوا X و Y ما كتاخدهمش بزوج. هنا غادي ندوزو لا دوزيام ديفيزيون دو ميوز اللي هي لا ديفيزيون ريدكسيونيل، وهذا الانقسام التعادلي. يعني هادو راح نشناهم ديجا في الباك. هاد الانقسام التعادلي كيكون على عكس الانقسام الاختزالي، كيكون سريع بزاف، تري رابيد، اقل من 48 ساعه، يعني اقل من يومين. Elle explique le fait que le stade spermatocyte soit très rarement observé، يعني كتشرح لنا الحقيقه ديال كون مرحله الخلايا المنويه نادرا فاش كنتم الملاحظه ديالها، يعني ماشي دائما كنشوفوها، ماشي دائما كيشوفوها وكيعيقوا بها كما كنقولوا. ainsi que il aboutit d'un spermatocyte à deux spermatides qui ont des cellules légèrement allongées, haploïdes et de petite taille, ou bien des cellules observées vers l'intérieur du tube séminifère, ou des cellules à noyau clair possédant un nucléole volumineux. يعني
أنها الديفيزيون ريدكسيونيل كينتج لينا عليها تكون ديال نطفة ثانوية. هاد النطفة الثانوية النطفة الثانوية، هاد سبرماتوسيت 1 2 اللي كنهضروا عليها كينتج لينا عليها زوج ديال الخلايا المنوية اللي كيكونوا سواء متمدين قالي واحد شويه متمدين، وكيكونوا احاديين صغار صبغيه وصغارين بزاف، يعني ليجيرمون الونجي ا بلويد اي دو بوتيت تاي، يعني كيكون عندهم القد صغير بزاف، احاديين صغار صبغيه او متمددين. كيكونوا هما خلايا اللي كيراقبوا راسهم براسهم نحو الجزء الداخلي ديال الانبوب المنوي، يعني من الاعلى كيشوفوا راسهم في الجزء الداخلي ديال الانبوب المنوي. s'observant vers l'intérieur du tube séminifère. أو كيكونوا عاوتاني عندهم نواة كلير، نواة واضحة اللي فيها في الداخل ديالها واحد النواة ضخمة، واحد النيوكليول فوليمينو. وباش نديرو نريزوميو هاد باش نريزوميو هاد لي دو زيتا لي دازو 3 زيتا، عندنا ان اكزوسيت، يعني هذا الريزومي ديال لا فاز دو ماتوراسيون. كيكون عندنا ان اكزوسيت كيعطي لا نيسونس ل 4 سبرماتيد. اكزوسيت ب 2 ان 2 كي ا دي ان كيعطي لا نيسونس ل 4 ديال السبرماتيد ب ان اي كي ا دي ان. خليه مساعده وحده كتعطينا 4 ديال الحيوانات المنويه. La méiose produit deux grandes populations de spermatides, AX ou AY, et crée une très grande diversité génétique par la répartition, une très grande diversité génétique par la répartition au hasard des chromosomes. يعني أن الانقسام الاختزالي ديالنا كيعطي جوج ديال المجموعات كبارين من الحيوانات المنوية. النص فيهم كيكون عنده الاكس، يعني الاكس ديال الاناث، يعني صبغي انثوي من الام كما كنقولوا، او الايكغيك اللي كيكون واخدو من الاب اللي هو فيه كيعطي الذكور. من هاد الجوج ديال المجموعات ديال الحيوانات المنويه كيحدث لينا التنوع الوراثي والاختلاف الوراثي عن طريق التوزيع العشوائي للكروموزومات، يعني فاش كيمشي الاكس والايكغيك، المهم بحال كما كنقولوا التخليط الضم صبغي والتخليط البي صبغي هما اللي كيعطيو لينا التنوع الوراثي والاختلاف الوراثي. غندوزو لافاز الرابعه ديال لو ديرولمون دي سبرماتوجينيز. عندنا لا فاز دو ديفيرونسياسيون او لا سبرميوجينيز. هاد لا فاز دو ديفيرونسياسيون او لا سبرميوجينيز عندها واحد لو ديفينيسيون، يعني بارفوا كيقول لك سي كوا لا سبرميوجينيز، وهاد الديفينيسيون ما كاينش بوليكوبيي. alors c'est une transformation du spermatide pour donner un spermatozoïde. يعني هو واحد التحول اللي كيوقع للسائل المنوي من اجل اعطاء حيوان منوي اخر، يعني من سبرماتيد للسبرماتوزويد كيكون واحد التحول. هاد la spermiogenèse ne comporte pas de division cellulaire. Il y a seulement des transformations nucléaires et cytoplasmiques des spermatides. Ne comporte pas les divisions cellulaires. Elle narrait les transformations nucléaires et cytoplasmiques. يعني في هاد لا ديفيرونسياسيون كنكونوا سالين المرحله ديال الانقسامات الخلويه. هاد المرحله ديال الانقسامات الخلويه كتكون غير في لي 3 فاز ديرنيير، يعني في لا فاز دو croissance de maturation et de multiplication. وهنايا كتسالي، هنا كتكون حبسات فاش كندخلوا لا فاز دو ديفيرونسياسيون كتكون حبسات، وهنا كندخلوا المرحله ديال التحولات النوويه
للأبناء المنوية. يعني باش نعطيو هنا كنبداو كندخلو في المرحلة ديال التحولات من سوائل منوية لحيوانات منوية. هاد la spermiogenèse, elle aboutit à la formation de cellules spécialisées. Elle aboutit à la formation de cellules spécialisées dans la reproduction. كتعطينا السبرماتوزويد يعني كتهدف ولا كتنتج عن تكوين خلايا متخصصة في التكاثر. هاد السبرماتوزويد سبرميوجينيز كتنتج لنا عن خلايا متخصصة في التكاثر. Elles correspondent à la dernière partie du spermatogenèse et se divisent en 4 états successifs qui peuvent se dérouler de manière synchrone et sans. المهم هاد السبرميوجينيز كتطابق مع الجزء أو المرحلة الأخيرة في تكوين الحيوانات المنوية، ونقدروا نقسموها 4 ديال المراحل اللي بدورهم يقدروا يوقعوا لينا في نفس الوقت، يعني بشكل متزامن. غادي نبداو بالإطار الأولى اللي هي لا كوندونساسيون دو نوايو. التكثيف يعني لو نوايو كيوقع عليه التكثف. في هاد ليطا هادي عندنا لو نوايو devient de plus petit يعني كيصغر بزاف et se condense et adopte sa forme typiquement aplatique. يعني ان النواة كتولي كتصغر بزاف وتكثف باش تاخد الشكل المسطح النموذجي ديالها، كترجع مسطحة. Vu dans l'autre, le noyau est ovale qui est coiffé à sa partie intérieure par l'acrosome. يعني كنشوفو من الفوق الترى من الأعلى النواة البيضاوية. فاش كنركبو يجي نركبو مثلا غنشوفو النواة البيضاوية كيحدها محدودة بواحد الجزء أمامي ديال الجسم، واحد الجزء أمامي كيشد ديك لنوايو. Le noyau et l'acrosome formant la tête de spermatozoïde qui est reliée à la queue par le col. يعني أن النواة بلوس لاكروزوم، يعني النواة والأكروزوم بجوج بيهم كيعطيو لينا الرأس ديال الحيوان المنوي، لا تيت دو سبرماتوزويد. هاد الرأس ديال الحيوان المنوي كيكون متصل بالذيل عن طريق عنق الرحم. يعني عنق الرحم هو وسيلة الاتصال بين رأس الحيوان المنوي والذيل ديالو. هنايا غادي ندوزو لا دوزيام ايتا دو spermiogenèse. عندنا لا فورماسيون دو لاكروزوم، تشكيل لاكروزوم. كيكون لي سبرماتيد encore au contact de la cellule de Sertoli change de polarité. يعني أن السائل المنوي كيتم التغيير ديالو. داك السائل المنوي اللي كيكون مازال متصل مع خلية سيرتولي القطبية كيتم التغيير ديالو، كنبدلوه كيتبدل. L'appareil de Golgi se déplace du côté du noyau de la spermatide proche des cellules de Sertoli. يعني أن جهاز غولجي كيتحرك باش يمشي لجانب نواة السائل المنوي اللي كيكون حدا الخلايا ديال سيرتولي. يعني كيزحف داك لاباري دو غولجي كيزحف حتى كيوصل عند النواة ديال السائل المنوي اللي ديك الاخيره بحد ذاتها متواجده حدا الخلايا ديال سيرتولي. نعم. Alors, on a les centrioles migrant en direction opposée vers la lumière de tube séminifère. يعني أن les centrioles كتهاجر في اتجاه معاكس، يعني كتمشي مثلا التجويف ديال الأنبوب المنوي كتخلي الاتجاه ديالو كتمشي في واحد الاتجاه آخر معاكس ليه. À l'intérieur de l'appareil de Golgi se forment des granules qui confluent pour former une grande structure qui se plaque sur le noyau et recouvrant ce dernier comme un capuchon
sur sa plus grande partie، يعني ان الجهاز ديال جولجي في الداخل ديالو كتكون لنا حبيبات اللي كتندمج فيما بيناتها باش تعطينا واحد البنية كبيرة. هاد البنية كتوضع كتحط فوق النواة باش تغطيها، بحال كتغطي الجزء الاكبر منها بحال الغطاء على جزء واحد الغطو كنحطوه على الجزء الكبير ديال النواة. هكا كيكون كدير ديك البنية الكبيرة اللي كتكون لينا عن طريق اندماج الحبيبات المشكلة داخل جهاز جولجي. سو اكروزوم لا، هاد لاكروزوم اللي مصبوح حنا كنهضروا عليه correspond fonctionnellement à un lysosome et contient de ce fait des lysosomes des enzymes lysosomiales، يعني ان هاد الجسم كيتوافق وظيفيا مع الليزوزوم. اذا بكل بساطه فراه كيحتوي حتى هو على انزيمات ليزوزوميه، مادام كيتوافق مع الليزوزوم اذا فيه انزيمات ليزوزوميه. ندوزو لا فورماسيون دو فلاجيل. لا فورماسيون دو فلاجيل اولا تشكيل الصوت. الفلاجيل هو الصوت. Elle se développe à partir des deux centrioles, petites structures de forme cylindrique perpendiculaires l'un à l'autre et qui se trouvent d'abord à proximité de l'appareil de Golgi. يعني أن هاد الفلاجل هاد الصوت كيتطور من خلال زوج ديال لي سنتريول اللي هي هياكل صغيرة. هاد لي سنتريول كتكون عبارة عن هياكل صغيرة ذات شكل أسطواني متعامد مع بعضها البعض. كتكون متعامدة هاد لي سنتريول كتكون في شكل متعامد مع بعضها البعض وأسطوانية، وكتكون بالقرب من جهاز جولجي. يتطور الصوت من خلال دو سنتريول كي يعني هما هياكل صغيرة ذات شكل أسطواني كتكون متعامدة مع بعضياتها وكتكون متواجدة بالقرب من جهاز جولجي. Alors, la future structure axomiliale croît à partir de l'un des centrioles est constituée de 9 doublets de microtubules périphériques et d'une paire de microtubules centrales. يعني أن هيكل المحور العصبي المستقبل structure axomiliale croître. ينمو هيكل المحور العصبي المستقبلي بدءا من أحد المركزات à partir de l'un des centrioles، وكيتكون من تسعة أزواج ديال الأنابيب الدقيقة. كتكون فيه 9 ديال لي ميكروتوبول، دوبلت ميكروتوبول كتكون دقيقة جدا. هاد الأنابيب كتكون دقيقة محيطية et périphérique à partir des centrioles qui est constitué de 9 doublets de microtubules périphériques. يعني ينمو هيكل المحور العصبي المستقبلي la future structure axomiliale بدءا من أحد المركزات à partir de l'un des centrioles اللي كيتكون كل سنتريول كيكون عنده 9 ديال الدوبلات، 9 ديال الأزواج ديال لي ميكروتوبول بيريفيريك ديال الأنابيب الدقيقة المحيطية، وواحد زوج مركزي من الأنابيب الدقيقة دون بير دو ميكروتوبول سنترال. شوف هاد الكلمة، الله أكبر. المهم ندوزو لا ديرنيير ايتاب في لا سبرميوجينيز اللي هي لا ريدكسيون سيتوبلازميك. فهاد لا ريدكسيون سيتوبلازميك لو سيتوبلازم inutile des spermatides est éliminé pour constituer un corps résiduel et phagocyté par les cellules de Sertoli ou expulsé dans la lumière de tube. يعني هنايا السيتوبلازم كيتم التخلص منه، ما كيبقاش كيرجع غير ضروري بالنسبه للحيوانات المنويه، ما كتبقى عنده حتى شي اهميه باش يتشكل الجسم المتبقي من الحيوانات المنويه. كيتم البلع ديالو بواسطه خلايا سيرتولي. كما قلنا انها عندها واحد لو رول فاغوسيتير، يعني بلعامي. كدير البلعامه ديال هذا السيتوبلازم هذا وكدير كتطردو، يعني كترميه في لا لوميير ديال لو تيب سيمينيفير.
il arrive qu'un résidu cytoplasmique reste accroché au col ou à la pièce intermédiaire de matière transitoire. يعني أن البقايا السيتوبلازمية اللي كتبقى من التلاشي والتخلص من السيتوبلازم بواسطة خلايا سيرتولي، كتبقى لينا واحد شي بقايا كتبقى ملتصقة بالرقبة أو القطعة الوسيطة من مادة غابرة. يعني كتبقى كنلقاو مازال واخا كيتم الطرد ديالو، مي كنلقاو الاشلاء ديالو. المهم هنا سالينا لي زيتا ديال لا سبرميوجينيز، وغادي ندوزو لا مورفولوجي ديال سبرماتوزويد. Elle est enveloppée par la membrane plasmique et constitue de المهم هاد السبرماتوزويد كيكون مغطي يلفه غشاء سيتوبلازمي، وكيتكون لنا هاد السبرماتوزويد من premièrement لا تيت. قلنا ان لا تيت عندنا هنايا انه نرجع عفوا، قلنا ان النواة ولا كروزوم، عندنا النواة الى كروزوم، لو نوايو الى كروزوم هما اللي كيكونوا لنا لو تيت ديال هاد لا تيت ديال السبرماتوزويد. Elle a formé d'une amande un noyau volumineux est coiffé sur ses deux tiers intérieurs par le capuche céphalique et qui ont renfermé les enzymes axomiliales. C'est l'extrémité intérieure des spermatozoïdes. يعني أن هاد الرأس هاد لاطيت عنده شكل نتاع اللوز، شكل اللوزة مع نواة ضخمة ومغطى على ثلثيها الأماميين بغطاء رأسي، والذي يعلق الأنزيمات الأكروزومية. يعني هاد لاطيت كيكون عنده شكل نتاع اللوزة مغطية، يعني عندها واحد الجدار ديالها كيغطيها من الجويه الثلاثة ديالها الأماميين بواحد الغطاء رأسي. هنايا كي رونفيرمي لي زونزيم اكسوميليا، يعني كيكون عندنا النهاية الأمامية للحيوان المنوي، ليكستريميتي انتيريور دو سبرماتوزويد، يعني هذه اللي كنعنيو بها الذي يغلق الأنزيمات الأكروزومية. لو كول اللي هو العنق، لو كول contient entre autres les deux centrioles proximal et distal، يعني الثاني والقاصي، كيحتوي من بين امور اخرى المركزيه. يعني الكل عنده بزاف ديال الحوايج اللي كيتكونبوزا منهم، ولكن من بين حنا كناخذ لو سونتريول هو المهم عندنا. ندوزو لا بيس انترميديير او القطعه الوسيطه والوسطيه. Elle constituée d'une gaine de mitochondries regroupées en forme d'anneau autour de l'axomère et produisant l'énergie pour les mouvements du flagelle. يعني أن هاد القطعة الوسطية كتكون لنا من واحد الغامض، كيف نقولوا لها، من واحد المجموعة من الميتوكوندريات اللي كتكون مجمعة مع بعضياتها على شكل حلقة حول المحور العصبي. هاد التجمع ديال الميتوكوندري كيعطينا واحد الطاقة اللي كتساهم في الحركة ديال الصوت، في الحركة ديال الفلاجل. اذا الحركة ديال الفلاجل، الموفمون دو فلاجل، كيجينا من تجمع الميتوكوندري حول المحور العصبي. عندنا لا بيس برينسيبال او الجزء الرئيسي qui comporte une gaine de fibres denses externes autour de l'axomère. هاد الجزء الرئيسي كيتكون لنا وكيحتوي على واحد الغلاف خارجي من الالياف الكثيفه حول المحور. انا داك المحور العصبي كيكون مدور بالغلاف الخارجي، واحد الغلاف خارجي مكون من مجموعه من الالياف المكثفه. غندوزو دابا لا بيولوجي دي سبرماتوزويد. هنايا لي سبرماتوزويد s'effectuent de façon continue depuis la puberté jusqu'à sa naissance. يعني أن الحيوانات المنوية كيتم التشكل ديالها والإنتاج ديالها بشكل مستمر من بداية سن البلوغ إلى حين سن الشيخوخة. من البلوغ للشيخوخة ديك الفترة كاملة كيكون عندنا إنتاج مستمر للحيوانات المنوية.
la production des spermatozoïdes est quantitativement assez variable influencée par les facteurs extérieurs. يعني أن الحيوانات المنوية والإنتاج ديالها كيكون متغير نوعا ما من ناحية الكمية، وكيتأثر بمجموعة من العوامل بحال لا température، لا lumière، لا nutrition، لا radiation الإشعاع، لا radiation ionisante يعني الإشعاع الأيوني. Les spermatozoïdes accélérant leur mobilité dans les voies génitales mâles. Leur propulsion est assurée par l'ondulation de flagelle. يعني أن الحيوانات المنوية كتكتسب القدرة ديالها على الحركة داخل الجهاز التناسلي الذكري، حيث يعني الدفع ديالها كيتضمن من خلال تموجات ديال الصوت. أن الصوت كيكون عنده الذيل ديالو كيكون في تموجات، دوك التموجات كتأدي للدفع ديال الرأس، هذيك هي الحركة ديالو، هذاك اللي كيعطينا واحد الحركة ديال الفلاجل. L'énergie nécessaire à ces mouvements est fournie par les mitochondries de la pièce intermédiaire qui utilisent entre autres les fructoses contenus dans le liquide séminal. يتم أن هاد الطاقة اللازمة للحركة ديال الفلاجل أو ديال الصوت كيتم التوفير ديالها أو الحصول عليها من خلال الميتوكوندريات في الجزء الوسيط، وكتكون من بينها أمور أخرى بحال الفريكتوز اللي كيكون نفس السائل المنوي. كنا ديجا قلنا أن الفريكتوز حتى هو مسؤول على الحركة ديال الفلاجل، وقبيله شوية قلنا عاوتاني التجمع ديال الميتوكوندريات هو اللي كيعطينا الحركة. هنايا علاش قلت لكم أنه هاد لو شابيتر تري كومبليكي، شي كينسيك داكشي علاش خاص تبداه من الاول. alors la stérilité masculine peut être due à différents facteurs. يعني العقم الذكري كيقدر يكون عندنا بسبب مجموعة من العوامل بحال liquide séminal qui contenant peu oligospermie ou pas de spermatozoïdes azospermie. يعني كتكون قلة النطاف بالنسبة للذكر. هادو الذكري السائل المنوي كيكون عنده شوية أو ما كيكونش كاع عنده الحيوانات المنوية، هنايا كتكون عندنا قلة النطاف. واللازوسبرمي يعني ما كتكونش عندنا الفورماسيون. لازوسبرمي ça veut dire que il n'y a pas de formation de spermatozoïdes، ما كيكونش عندنا تشكل الحيوانات المنوية. le deuxième facteur كيكون la proportion trop important des spermatozoïdes des les amoureux anormospermie ou insuffisamment mobile asthénospermie. يعني أن كتكون نسبة عالية من الحيوانات المنوية وهذا كيكون غير طبيعي، أو لهاد الحيوانات المنوية كتكون عندهم حركة غير كافية، كتكون الحركة ديالهم بطيئة جدا، يعني من ما كيؤدي لنا لفقدان النطاف أو للوهن ديال النطاف، نقدروا نسميوه وهن النطاف أو فقدان النطاف. لو سبرم émis en quantité insuffisante، يعني أن السائل المنوي كيخرج بكميات قليلة، يعني كيكون ضئيل ضعف القدر. ندوزو هنايا لابارتي اللي الله أكبر معاها صراحة. المهم لو كونترول نيورو اندوكرين. كونتر النيورو يعني السيستم نيرفو ديال لي توسي نيرفو، l'endocrine يعني un système des hormones. هنايا le chef d'orchestre de la fonction testiculaire est la GnRH، le gonadotropin relaying hormone. يعني هاد GnRH كيعني إفراز هرمون الغدة التناسلية. C'est grâce à la production pulsatile de cet hormone par des neurones de l'hypothalamus que s'installe la fonction testiculaire. يعني أنه كتكون عندنا الوظيفة الموصل أو المسؤول ديال الوظيفة الخصية هو داك GnRH، الهرمون الغدة التناسلية. وبالفضل الإنتاج النبضي ديال هذا الهرمون اللي كتنتجو لنا الخلايا العصبية في واحد المنطقة سميتها متحت المهاد، كيتم عندنا إنشاء وظيفة الخصية. يعني بكل خلاصة أن وظيفة الخصية ناتجة عن إفراز
هرمون GnRH بواسطة الخلايا العصبية في المنطقة ما تحت المهاد. GnRH هاد الهرمون provoque la sécrétion hypophysaire de deux hormones. غادي نرجع لكم لهاد ليبوثالاموس. المهم هاد ليبوثالاميس كتكون تحت منطقة صغيرة كتسمى منطقة ما تحت المهاد اللي كتشارك في السلوك والعواطف الجنسية، كتساهم كيكون عندها الدور في السلوك والعواطف الجنسية. المهم نكملو. هاد GnRH provoque la sécrétion hypophysaire de deux hormones، يعني كيعطينا إفراز الغدة النخامية. هاد GnRH يسبب إفراز الغدة النخامية لهرموني FSH اللي هو Function Exocrine Stimulating Hormone. يعني هاد FSH كتعني وظيفة الهرمون المنبه للخارج. بالنسبة ل LH Luteinizing Hormone هو الهرمون المتلون. نرجعو ل FSH هاد اللي كيعطينا الفونكسيون Endocrine Stimulating Hormone. هاد ال FSH ils permettent le développement des cellules de Sertoli et la spermatogenèse et ils se fixent sur des récepteurs membranaires des cellules de Sertoli qui jouent un triple rôle. يعني هاد FSH كيمكننا من تطوير خلايا سيرتولي وتكوين الحيوانات المنوية، يعني كيعاون في تكوين الحيوانات المنوية والزيادة من تطور خلايا سيرتولي. كذلك كيرتبط بمجموعة من المستقبلات غشاء الخلية، خلية سيرتولي، مجموعة من المستقبلات ديال كيكونوا عندنا على غشاء خلية سيرتولي كيرتبط بهم باش يلعبوا لنا واحد الدور ثلاثي اللي كيتمثل لنا في كو elle active la spermatogenèse par l'intermédiaire du cytoplasme sertolien، يعني كينشط تكوين الحيوانات المنوية عبر cytoplasme sertoli. Elle stimule la formation d'ABP، يعني كيحفز على تكوين l'ABP. Provoque la sécrétion d'énébine، hormone. هاد l'énébine هو واحد الهرمون exerçant un rétrocontrôle négatif sur la sécrétion de FSH، يعني ان هاد ال FSH كيتسبب في افراز الانهيين اللي هو هرمون يؤدي الى ردود فعل سلبية على افراز ال FSH. ندوزو ل LH الهرمون المتلون. Elle assure la multiplication des cellules et la sécrétion de testostérone، يعني كيكون مسؤول على تكاثر الخلايا وإفراز هرمون التستوستيرون. La majeure partie de la testostérone pénètre dans le cytoplasme où elle se lie à l'ABP pour conditionner le développement de l'épithélium séminal et le bon fonctionnement des voies génitales. يعني أن معظم التستوستيرون، معظم هذا الهرمون كيدخل للسيتوبلازم باش يكثف لنا تطور لابيبي اللي كيرتبط بالظهارة المنوية وحسن الجهاز التناسلي. هاد لو تستوستيرون libre passe dans le sang et exerce deux actions، يعني كيكون حر في الدم وعنده مفعولين. كتكون عنده action positive sur le tracture génital et les glandes annexes، يعني كيكون عنده عمل ايجابي على الجهاز التناسلي والغدد الملحقه. وكيكون عنده une rétroaction négative sur la sécrétion de LH، ردود فعل سلبيه عاوتاني على الافراز ديال LH، soit indirectement sur les neurones hypothalamiques، يعني سواء طريقه غير مباشره على الخلايا العصبيه تحت المهاد، ou bien directement sur les cellules gonadotropes hypophysaires، أو مباشرة على خلايا الغدد النخامية موجهة للغدد التناسلية. المهم طلبة هنايا غادي نسالي الريزومي ديال السبرماتوجينيز، ونتمنى تكونوا فهمتوا ان شاء الله، والمره الجايه غادي تكون الفيديو ديال لوفوجينيز، وبالتوفيق للجميع يا رب.